الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله سمع الله لمن حمده. اللهم لك الحمد حتى ترضانا يا ربنا ويا خالقنا ويا مالكنا ويا رازقنا ويا سيدنا. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك نسعى ونحمد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك. اللهم لك الحمد كله وبك آمنا ولك أسلمنا وعليك توكلنا وبك خاصمنا أن تغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. يا إلهنا ويا مولانا ويا سيدنا عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك ولا إله غيرك. اللهم اهدنا فيمن هديت اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يذل من وعليك ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من كل ذنب ونتوب إليك. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم العن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك
ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وشتت شملهم وفرق جمعهم وخرق بنيانهم ودمر ديارهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم اكفنا شرهم بما شئت وكيف شئت. اللهم اكفنا شرهم بما شئت وكيف شئت. اللهم اكفنا شرهم بما شئت وكيف شئت. اللهم خذهم كما أخذت عادا وثمود. اللهم خذهم كما أخذت عادا وثمود. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء. نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، ارحم على أحوالنا، ارحم على أحوالنا، ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. ارحم على أحوالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأذل الكفرة والمبتدعين. اللهم انصر المجاهدين الذين يجاهدون في سبيلك في كل مكان. اللهم انصرهم واحفظهم. اللهم ثبت أقدامهم. اللهم ثبت أقدامهم وسدد رميهم وأنزل السكينة في قلوبهم وأيدهم بروح القدس، وأيدهم بروح القدس. اللهم انصر إخواننا المظلومين في كشمير. اللهم انصر إخواننا المظلومين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المظلومين في أفغانستان. اللهم انصر إخواننا المظلومين في باكستان. اللهم انصر إخواننا المظلومين في كل مكان. اللهم من أرادنا وأراد جهادنا وأراد أمرائنا وأراد مراكزنا وأراد مساجدنا وأراد أساتذتنا وأراد مشايخنا وأراد علمائنا فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره واجعل تدميره تدميرا عليه يا رب العالمين، يا رب الأكرمين، يا رب
رب المسلمين، يا رب المستضعفين، يا رب المؤمنين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، يا شافي الأمراض اشف مرضانا ومرضى المسلمين، يا شافي الأمراض اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم نوّر قلوبنا بالقرآن، اللهم نوّر قلوبنا بالقرآن، ونوّر صدورنا بالقرآن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب الميزان. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. اللهم تقبل منا تلاوة القرآن، اللهم تقبل قيامنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل ركوعنا، اللهم تقبل سجودنا، اللهم تقبل أعمالنا، اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل دعاءنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.